السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدين قناة نفيد ونستفيد. طبعا جمعة يعني تتلوها جمعة وأنا لم أظهر لكم في فيديوهات جديدة، طال الغياب صحيح ولكن اعذروني. اليوم أهنئ نفسي وأهنئ مشتركين قناة نفيد ونستفيد بوصولنا ل 42,000 مشترك، هذا بفضل الله أكيد واشتراكاتكم ونجاح قناتنا في الوصول على الأقل إلى مربي سليم. أنا يمكن ما بظهر كتير باختصار لأنه الحمد لله رب العالمين المحتوى الموجود داخل قناتي من شأنه أو كفيل أنه يجعلك في دائما حالة سليمة من التربية كمربي. يعني أغلب النصائح والإرشادات والعلاجات والشروحات موجودة عندي في القناة، بتغطي أكبر كمية من المعلومات اللي ممكن توصلك أنت كمربي إلى النجاح. اليوم طبعا حبيت كوننا بنقترب إن شاء الله من موسم التكاثر بدايته، حبيت أظهر باختصار بشوية إرشادات سريعة، نصائح نستذكر فيها بعضنا، وهو يعني موسم التزاوج اللي إن شاء الله نقترب من شهر 10، وهو بداية جيدة إن شاء الله مواسم التكاثر لعصافير البادجي، كوكتيل، غندور، روز، فيشر إلى آخره. اليوم بس حبيت أديكم كم نصيحة نسترجعها مع بعض، وهو أكيد أول نصيحة وهي عملية الراحة اللي بتتم ما بين شهر 7 و8 و9، واللي من خلالها بندي الفرصة للعصافير في هذه الفترة من الراحة بأخذ راحتها، الطعام، الشراب، الغذاء المنوع، هذا بيساهم. الشيء الثاني والنصيحة المهمة في موسم التكاثر يجب التركيز على المكان. المكان يا اخوان دائما هو جزء لا يتجزأ من عملية الإنتاج في نجاحها. لماذا؟ لأن هذه العصافير تقدس حاجة اسمها استقرار، يعني في طبيعتها في الطبيعة دائما تبحث عن المكان الأكثر استقرارا، وهو اللي بيحتوي الهدوء، عدم الخطر، وجود الخطر أو الإزعاج لأنها راح توضع بيضها، ومن ثم الأكل والمشرب، هذا في الطبيعة. وهذا ما بيختلفش معك كمربي. توفير المكان مهم، خصوصا عدم الإزعاج، عدم مسك العصافير، عدم لمسها، عدم إزعاجها في فترات التزاوج على أغلب الوقت، ومن ثم المأكل والمشرب اللي أكيد لازم توفره أنت كمربي إلها لحتى تكون في عملية مميزة من الإنتاج ويكون ناجح. الشيء الثاني أهم شيء يا إخوان الطقس. أنا حكيت لكم هذه العصافير أنواعها دائما تتحمل في فصل الشتاء، تتحمل البرودة ولكن دون التعرض إلى الهواء البارد. يعني ممكن تحطها في مكان مش بالضرورة توفر درجات حرارة عالية، ولكن في الطقس البارد عدم وجود العصافير في مكان داخله تيار هواء بارد، فهذا راح يسبب أعكاس جانبية أو يعني أعراض جانبية راح تضر العصافير. بالنسبة للصيف، الصيف كالآتي هو بتحمل الحرارة ولكن دون التعرض أيضا إلى أشعة الشمس، وهذا نفس الشيء اللي بيحصل مع الشتاء. إذا هذه العصافير يجب التعامل معها في فترة التزاوج من شهر 10 حتى شهر 4 وفق الطقس المناسب، عدم تعريضها للهواء البارد، ومن ثم عدم تعريضها لأشعة الشمس الضارة. تمام. حاجة ثالثة وكمان مهمة في فترات التزاوج، وهو عدم وضع عصفور مزعج داخل مكان مستقر. يعني الناس اللي بتربي تربية جماعية دائما خليك كمربي عندك التركيز والقدرة على التركيز مع كل طائر يعمل عملية إزعاج إلى غيره. يجب فصل هذا الطائر على الفور، وهذا بديني الفكرة أحكي لك كمربي وكنصيحة لك، تكون متابع أو منم بالعصافير اللي عندك. لازم يكون لديك الرؤية في أكثر من مكان داخل القفص. ابحث عن دائما الاستقرار في مكان عصافيرك، هذا نصيحة مهمة دائما خد فيها. والآخر النصائح وأكيد يمكن الأغلب بيعرفها، وهي النظافة يا إخوان. النظافة جزء أساسي في عملية التزاوج. عدم تراكم الفضلات وتركها يؤدي إلى تزاوج، لأنه بتجنب عصافيرك الأمراض، بتجنبهم الفيروسات، هذا بيأثر بالإيجابي على عصافيرك. عملية النظافة تعمل عملية إيجابية في إنه العصافير هذه تنتج. لماذا؟ لأنها بإذن الله تبعد عن شيء اسمه الأمراض، تتخطى الأمراض،
فبالتالي يحدث الإنتاج. إذا عليك أخي المربي الاهتمام بشكل مباشر ودوري ومستمر في مسألة النظافة، لأنها جزء أساسي من عملية نجاح الإنتاج وتوفير الصحة والبيئة المناسبة للعصافير. هذه يمكن اختصرت لكم إياها اليوم كنصائح نسترجع فيها موسم التكاثر، وإحنا بإذن الله نقترب منه. التوفيق، كل التوفيق لكم جميعا في التربية تاعتكم. وعلى فكرة يعني أنا ما زلت بقول اللي حابب يسأل سؤال ما في عنده مشكلة، الواتس موجود عندكم، رقمنا في الواتس، وعندكم رابط قناتنا، وعندكم مدونتنا أيضا في جوجل الحمد لله، يعني بشكل الكتابة للقراءة والاطلاع أكثر. ومن ثم إخواني عندكم الفيسبوك. تحياتي لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.